شنو هو ال Pinlock ولا شي يصلح؟ هنا عندي جوج ديال les casques، عندي ال Shark وال LS2. هذا فيه ال Pinlock وهذا ما فيهش ال Pinlock. ال Pinlock هو دغيا ال Pinlock باش تخليش la visière تضبب في البرد. اجي نحيدو هادو. هذا تتحيد je pense بحال هكا. نحيدو les visières، تسنى نحيد ال visière د هذا. ال visière غتطيرها بحال هكا، تصدقو طارين. ايا ديال LS2 كاينين هنا واحد الحاجة تتجرها بحال هكا باش طير. هادي فيها ال Pinlock وهادي ما فيهاش. اجي ندير واحد التجربة. نبداو بال LS. هو عندي الماء سخون، شو كيتضباش شتي. هادي ديال ال Shark، هادي ديال ال Shark فيها ال Pinlock. ها هي كاع ما تضباش دغيا دغيا. علاش تضبب؟ حيت تكون هنايا الحرارة باردة، ملي تيجي الماء سخون تيتكوندونسا، وعلاش تضبب؟ فهمتي؟ دير ال Pinlock تزيد واحد ال couche هنايا، donc تتفرق هاد الدجاجة هادي. اجيو نانستاليو ال Pinlock في LS2. اول حاجة خاصها تكون نقية surtout من الداخل. نفينيوها بهذا، نحلو oui، عطيني مع هاد stickers اللي شي ريفليكتيو. تنظن بان هادو ولا بد بفرنسا، لا ما صدقتيش بلا هادو بفرنسا شي 120 اورو amende. ها هو شكون هادي، نحيدوها، نحيد الدخلانيه باش المهم هاد la surface حاول كاع ما تقيس. هو ساهل في التركاب ديالو، تجي بحال هكا، شاد بيون هنا تيكونوا واحد جوج، هنا تيكونوا واحد جوج فيسات، ماشي فيسات، واحد اللعيبات تيكونوا خارجين، خاصك ديرهم. ايوا ها هو ركاب. ديروا التجربة دابا. ها انت باش انستالينا ال Pinlock والو.